السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله النهاردة يا شباب هنحاول نعمل مع بعض، لأن في ناس سألتني عن الموضوع ده، إزاي تغير نغمة الماسنجر اللي هي كل شوية لما بيجي لك رسالة بتضغط لك بتعمل لك صوت كده لو أنت حبيت تغيرها. كل ما عليك غير إن أنت هتفتح الماسنجر بتاعك. تمام. أول ما يفتح معاك الماسنجر هتلاقي عندك حاجة فوق كده أعلى اليسار اللي هو الحساب بتاعك. هتضغط عليه في المنطقة اللي فوق دي. أعلى اليسار أعلى اليسار عند كلمة الدردشات اللي قدامك دي، هتضغط عليها اللي هو الحساب بتاعك. هيظهر لك القايمة اللي قدامك دي. هتنزل ببساطة كده واحدة واحدة لحد ما تنزل عندي قايمة اسمها قايمة الإشعارات والأصوات. الإشعارات والأصوات اللي أنا إيدي عليها دي، هتضغط عليها. هتلاقي قدامك قايمة كده هتكلم عنها برضو، علشان أنا كل اختصار النهاردة على النغمة وصوت الإشعار ده اللي أنا هتكلم عنه. بقية الإعدادات ده هتكلم عنها لأن فيها حاجات كتير قوي لها شرح تاني. كل ما عليك إن أنت هتضغط على صوت الإشعار. هتلاقي عندك هنا حاجات كتيرة قوي قدامك أنت لو حبيت تغير، وهنسمع مع بعض دلوقتي الصوت الخاص بالنغمة بتاعت الماسنجر بتاعنا، اللي هي مثلا لو سمعتها أنت معايا دلوقتي هي دي اللي بتوصل لك في اي رساله ممكن تيجي لك على الموبايل بتاعك. اي حد يبعت لك رساله او كده بتظهر لك النغمه دي بالصوت ده. في ناس بتحس ان هي مزعجه، وفي ناس بتبقى عايزاها تبقى شغاله، وفي ناس بتبقى عايزاها تغيرها. انت ممكن تغيرها بقى باي انواع تانية. قدامك عندك كميه نغمات زي ما انت شايف كده، تختار زي ما انت عايز. على سبيل المثال مثلا كده كده مثلا، يعني انا مفضل دي النغمه دي عندي كده احسن شويه. النغمات انت بتختارها حسب انت اختيارك انت الشخصي، ان انت تغير النغمه بتاعتك اللي هي الرنه الاولى اول ما حد يبعت لك رساله على الموبايل بتاعك. يبقى انت كده لما تحب تغير النغمه هتدخل فين؟ هنرجع تاني. هتفتح الماسنجر بتاعك وتيجي عند الدردشات. جنب الدردشات على اليسار كده الاكونت بتاعك، وتنزل ببساطه كده على الاشعارات والاصوات. هتلاقي صوت الاشعار اللي قدامك دي، صوت الاشعار دي هتضغط عليها، وبعد كده تغير النغمة اللي انت عايزها، نغمة الماسنجر. بعد كده هتلاقي حاجة اسمها النغمة اللي هي نغمة الماسنجر برضو. النغمة دي هقول لك هي بتاعت ايه دلوقتي. لو انت سمعت النغمة دي الخاصة بأي حد بيعمل معاك مكالمة فيديو. بيعمل معاك ايه؟ مكالمة فيديو. انت بقى بطريقتك انت لو حبيت تغير النغمة دي بتغيرها، بحيث ان لو حد بعت لك مكالمة فيديو او مكالمة صوت، اللي هو بيكلمك مثلا صوت او مكالمة فيديو، هي دي النغمة اللي موجودة عندك، فانت بتغيرها من هنا. يبقى انت عندك نغمة صوت الاشعار، دي رقم واحد اللي انت بتغيرها. رقم اتنين النغمة بتاعت المكالمات سواء الصوتية او الفيديو، بتغيرها من القائمة دي. عندك صوت الاشعار والنغمة. دول كانوا حاجتين بساط جدا حبيت اتكلم عنهم، لان برضو في ناس بتسألني، وبدأت الناس تسألني في حاجات انا بلاحظ ان هي بسيطة وسهلة، بس اغلب الناس ما تعرفهاش. فحبيت برضه اشرحها للناس واعرفها، لان في ناس ما بتعرفش تدور على الحاجات دي وما بتشغلش بالها. فلما بتبقى الحاجة قدامه جاهزة فبيعملها على طول. كده احنا عرفنا هنغير نغمة الماسنجر بتاعتنا ازاي في صوت الاشعار والنغمة بتاعت المكالمات والفيديو. وان شاء الله منتظر دعمكم للقناة، ومنتظركم على حلقة قادمة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.